يا نور المستوحشين في الظلم. الله هو النور. المؤمن في الظلام لا يستوحش، لأن معه نور الله سبحانه وتعالى. في أحلك الظروف قلب المؤمن قوي. ليش؟ لأن يدري أنه هاي الأدعية تولد هذه الحالة وتعطي هذا الانطباع وتؤكد هذا الانطباع بصور مختلفة. أكو وراءك علم مطلق، الله يدري كل شيء. أي وقت تتمكن تلجأ إلى هذا الإله، ماكو وقت دون وقت. هذا بالأدعية موجود. الله ما يغلق بابه، رحمة مطلقة، قدرة مطلقة. واحد عندما يشعر أنه مستند إلى هذا الركن الشديد قلبه يكون قوي.